بابا. بنتي. اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله بنتي، الحمد لله. يلا. بابا، راه انا ما بقيتش كنقرا دابا، راه كبرت وخدامين معايا الناس، جات عيب تبقى كل نهار توقف هنا بنتي. تسناني. بالنسبة لي انا باقا رضيع، باقا صغيره، راه انت اللي عندي يا بنيتي. ولكن بابا راه كبرت، وزيدون الناس اللي معايا في الخدمة كلهم كيقولوا لي واش انت باقا صغيره. صافي بابا ارتاح، وليت تمشي تجلس اسيدي مع صحابك في القهوه، ارتاح لك شويه، ماشي كل نهار ضارب تماره واجي كتبقى تسناني. اسمع بنيتي، راه ما عندي عين انتيا، كنخاف عليك بنيتي، الريح كنخاف منه يشوف. عاد تحمليني وصافي، هادشي اللي بغيتك دير بنيتي، صافي؟ اش غنقول لك بابا، والله يهديك وصافي. انا راه باغيت لك غير راحتك، اما انا راه ما عندك علاش تخاف عليا. ويلاه دابا نمشي صافي غنولي نشربوا شي شوية. قهوة عاد نطلعوا للدار هي عند الأولى الوالد. بنيتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. يمكن لي نتكلم معك اختي؟ واخويا. شنو نقول لك اختي، انا شحال وانا حاضيك ومتبعك وكنشوفك يوميا كتوصلي بباك القهوة، انت واحد الانسانة مرضية الوالدين، وانا خاصني شي وحده من الناس بحالك. انا خويا راه ما يمكن ليا لا نتلاقاك لا حتى شي حاجة، انت كتشوف با ديما كيوصلني من الخدمة وانا حطيته دابا غير في قهوة غادا للدار، يعني كنتي باغي شي حاجة، لا كنتي باغي ناوي المعقول مرحبا بك. داكشي علاش انا ناوي المعقول، حيت شفتك كيفاش كتعامل مع باك، داكشي علاش انت بنتي ليا بنت الناس وانا ناوي المعقول وباغي نتزوج بك، باغي نجي لداركم انا. واخويا ملي تشوف بابا سير هضر معاه. مرحبا، خلي لي نمره التليفون ديالك. واخا. شكرا. تليفون بيناتنا. اوكي يلا بسلامه خويا. يا بنتي اسيل، هذا هو الوقت، يلا نمشيو نوصل بنتي للخدمة ديالها. نوضي. انت فين غتوصلها؟ انت فين غتوصلها؟ الخدمة فين غنوصلها؟ واش الدريه باقا صغيرة؟ راه ملي كانت صغيرة كنت تديها وتجيبها للمدرسة نقولوا واخا، والدريه راه كبرات تبارك الله، راه ولات عزبه. وانا سير، سير، تعتبر عندها عام. ونوض المؤذن لا يلا بابا أذن. على عام، راه وحق الله بابا راه كتحرجني مع البنات ديال الخدمة وهذاك الشيء، كنبغيت انا نخرج ونجي مع البنات الخدمة. كتحشم بك هذا الشيء؟ لا ماشي كتحشم بيا، ولكن كيسيو انك كتحرجني وصافي، ما ديرهاش مني قلت الصواب. وسير تصلي. انا عارفه بابا كتخاف عليا. الدريه راها كبرات، راه ما بقات صغيرة. ما تبقايش شاده بالهضره، كتعطل على الخدمة. وما خداماش، ما قالت خداماش ما اليوم خداماش. بابا. خلي الدريه نوض تهز. بابا لبس عليك شي حاجة وسير صلي في صافي، الجامع. هادشي اللي غندير. يا ربي. يلا الله يخليك بابا. الله. لا حول ولا قوة. راه بصح راه كنتحرج. ويلي واش انا باقا صغيرة؟ وراه كبرتي تبارك الله، واش كتحكي راك وليتي عليا؟ عروسه، خاصك راجل ان شاء الله هو غادي بك. اجي يلاه نديك، زيدي من هنا زيدي من هنا، حتى من الحمام يقول لك نمشي معاك. عرفتي حتى من المدير قال لي داك النهار انت خاصك تولي تجي دايرة الكرون والبيبرون، ديما باك غادي جاي بيك. ويلي على شوها، شوه الله انت شوه هاد الشيء كاع خوف. لا لا. اي والله يهديها وصافي. ها هو اللي والد لينا، راه عنده الزينة ماما. ايوا ها انت عاد دابا شوفي يا ماما، دابا ودابا نطلقوا عليك اختي يبدا يهزك يديك لا لا ويجيب لا لا الساعة. لا بقاي تشديه مرة مرة. عاوتاني باك ما خلاكش تخرجي. واسيل هادشي راه بزاف بزاف وصافي، هادشي بزاف عليا. واش با سفيان؟ انا خويا. انا ليا خويا. الحمد لله. ما كنت مشي هو هذاك. خويا راني حاقد طالع عليا الدم، راه خلاه الله وصافي. ولد عمي. دير بالك والو ولد عمي يا صاحبي. والدريه اللي كنبغيو باغي نتزوج بها. مالها؟ لما كنبغي نخرج معاها كتقول لي با با با، وانا ما فهمت والو، وانا خاصني نخرج معاها تعطيني وقت، وانا نهار با هادشي بزاف. ودير شي حل، شوف دير شي حل. تلقى كيدور لي واحد الحل في دماغي، كيف انا عطب باباه باش يدركنا باش نولي نخرج انا وياه. صافي عطبي وما تقاتليش. ها؟ عطبي وما تقاتليش. ياك؟ غتولي قاتلي، تولي غادي للحبس. لا ما تعطبيش دركنا وتلقى راحتك. صافي حيد اخويا، سير انا يلا بغيت سير على الله، حيد. عطبو ما نقاتلوش. بقاش كاع باغي تيجاوبني السيد ولا كيقطع عليا. ناري دابا راه اي واحد غيجي يبغي يتزوج بيا ولا يخطبني غيلقى بابا كيديني ويجيبني، يديني ويجيبني وغيمشي في حاله. واش غندير؟ الله يهديك بابا وصافي. والله يلقيها ليه ان شاء الله. هذا اللي ضربك وزاد صافي، عاد ضربك جبدك وغمض عينيه وزاد بحال ما كاين والو، بحال ما دار حتى حاجة. مع الضربة ما كان حتى واحد في الزنقة، ما كان حتى شي حد عيط ولا غوت ولا حتى حاجة. كاين الله سبحانه وتعالى. واي ولاد الحرام، ولاد الحرام كثروا في هاد الدنيا هادي. الله الحمد لله. الحمد لله. بابا كي لقيتي؟ الله يرضي عليك بنيتي. ماما انا خارجه. يا اسي خارجه ما بقيتيش نهار باك ضرب وتعطب وليتي خارجه كل نهار غادا خارجه. فين غادا؟ درتي شوية وتبتي وحصلي شوية. ويلي ماما ما نخرجش، هذا راه كانت الحرية ديالي سالبها مني، ما نخرجش انا ما ندور. دابا عاد بديت كنعرف الدنيا حتى انا، ونعرف فين نخرج وفين نجي. هذا راه الحرية ديالي كانت سالبها مني. نقول لك بنيتي بحال كتشفاي في باك ولا هادشي اللي بان ليا. اشنو بغيتيها فيه؟ صافي ما بغيتهاش فيه، ولكن حتى هو يلا يرتاح ليه شوية. ياك وسير الله يرضي عليك بنيتي. معليش بنيتي، والله ما خلات العباد الله ما يقولوا. معليش بنيتي، راه مازال عزيز عليا، ما كرهتش دابا ندير كروسه ونمشي مع حتى الخدمة. هادشي اللي بقى ليا، ها كروسه ثاني وتبعني من اللور. هادشي اللي بغيتي، هادشي اللي خاصني. يا ودي كون ما كنتي عزيزه عليه والله ما يتبعك ولا يمشي معاك ولا يخليك غادا راسك. وانت دابا ما قلت ليه والو، غير قلت ليه زعما حريتي كنتي سالبه مني وصافي. انا دابا غادا نخرج غير مع البنات ندور شوية وصافي. ونوضي نوضي، واقيلا راك تعطلتي، نوضي سيري. يلا خليتك، تهلاي في بابا. واخا دابا نتهلا فيه. حتى شتي الدريه ما تزيدش تضر على ضر، الله يهديها وصافي. وراه ما بقاش كتثبت وتحصل، راه من نهار اللي ضربتي ولا تعدير الجاكيطه دير السريويل ديالها ودير فين هنا دازو. وعلاش اش كنمشي معاك نخاف عليها؟ بنتي زينة تبارك الله، مقرا زينة، راه ما يضحك على شي واحد. هادشي اللي خايف انا. يعني يضحك عليها مالا باقا صغيرة، راه يضحك على 10 هادي. وانا 11 ضحكت عليا حتى انا، ما بقاش ضروري تجلس معايا كاع. كون عاد دبرتي لي عندك الجيران ديك الكروسه ونولي نمشي، واخا ما تبغينيش. يا ودي هني السوق وتبت ورحصن، شفت بعدا مجبد مخط وغادي نوض ندير كروسه وتم غادي تبعها. ونوض اسيدي نوض دير رجيلات وثاني وجرب. لا حول ولا قوة الا بالله، تخلونا عن نرجعوا في الهضرة. الحمد لله. الولد عندك واش ما عرفتوش اللي ضربو؟ ما عرفناش اللي ضربو، بيني وبينك اللي ضربو دار حتى هو كان ما كيجلسش اولا مسكين شاد الركنه، والله ياخذ الحق في هذا اللي ضربو وصافي. والله الا بقى فيا انا حاسب الوالد عندك بحال الوالد عندي، وهذا اللي ضربو الله يلقيها ليه. عارفه اللي كاين والله. دابا حبيبه خاصنا نحددوا موعد الزواج ديالنا. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله ضروري. دابا باك شاد الركنه. هو كون ما كان بابا باقي برجيلات وكلها كتلقاني دابا يديني ويجيبني، كاع ما تشوفني وكاع ما تلقاني جالسة حداك. الصراحة انا خونا مزيان ضربت. اش كتقول انت؟ كنضحك معاك. راه با هذاك. وراه باك بحال با نسيبي غيولي هذاك. ايوا هادشي اللي كاين. يلا حبيبه نمشيو نشوفو نوجدو راسنا باش نتزوجو. ايوا يلا قلتي لي بغيتي تشوف شنو نجيبو في الخطبة. يلا باش نيت تقايس البيجامات اللي غتجيب باش ما تجيبش شي حاجة كبيرة عليا. يلا. اليوم الحرارة الله يستر كاع ما بغات تنزل منك. الله يهديك يا حميد، الله يهديك ما تخلعنيش. اليوم المشكل ما كلتي حتى حاجة اليوم. كنحس بالضرب بقات فيها بنتي، شكون غيبقى يدير الخدمة؟ ودي فكر عا في راسك، مال بنتك راه قاده بشغلها. ما تقتل انا بنتي ما تخليش عليها، ديها في الصباح وجي معاها في العشية. ما طيبيش ما طيبيش. حميد بركة اسكت، بغيتك عاد تاكل عشويه اليوم وبعدا توقد شي شوية. راك زدتي خلعتيني. حميد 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 حميد، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. سي أسيف. نعم خويا، كتعرفني؟ بغيت نسولك السيد سفيان، عرفتي سفيان كيقول لك؟ سفيان مالو؟ راه هو سبابك في البوا. ما فهمتش هو سبابي في البوا. هو يضرب لك البوا في الفراش البوا. واش عارف راسك شنو كتقول؟ كنقول لك هضره معقول. باش عرفتي انت هادشي؟ حيت شفتو وبغيت نقولها لك. دابا سفيان هو اللي السبب في بو تشد الفراش وهادشي كامل. سفيان هو السبب في الفراش. هاكي اختي وسمحي لي. لا شكرا بزاف اخويا. ياك سفيان، ياك انت السبب في بو حتى شد الفراش. باش نطلب السماحة من بابا انا سبابو. بابا الله يصبرك، الله يصبرك. ماما بابا فين؟ ماما بابا مالو؟ ماما مشى عند الله. ماما ماما سكتي سكتي ماما. واسير ماما مالك هكا تخمم؟ نهار مات الوالد ديالك انت راه تفكري وبقيتي تخرجي وبقيتي ترجعي، مالك شنو واقع؟ انا اللي حاسه بالضربه ماما، حتى حد ما حس بيا. شنو ضربه؟ راك خلعتيني. شنو ضربه؟ الضربة ديال با الله يرحمه، خصني نفديها حيت ملي جيت نشوف قال انا هي السبب في موته. لا هذا الشيطان، كيفاش انت السبب؟ انا انت اللي ضربتيه بالطوموبيل؟ ياك هذاك ولد الحرام اللي ضربوه بالطوموبيل وهرب وزاد. انت ما عارفه والو ماما، انا اللي عارفه كلشي. انت اش عارفه؟ انت اش مخبيه عليا؟ انت قولي لي شنو واقع. مخبيه عليك والو ماما، ولكن غيجي الوقت اللي غتعرفي، وقريب ان شاء الله غتوصلك واحد الخبار. الحاجة اللي بغيت نوصيك عليها هي كوني ديما قوية وتهلاي في راسك الا ما رجعتش. واش بغيتي تفقسيني؟ واش بغيتي تقتليني؟ باك زاد وبقيتي ليا تيا، واش باغي تقتلوني؟ صافي هادشي بزاف عليا. انت اش باغا ديري؟ انت دخلي سوق راسك وهني السوق. بنتي نساي الوالد ديالك الله يرحمه، راه مشى عند الله. ما غنساش. انت الا كتبغي نقتلك مرة، انا كل نهار كنبقى نموت، كل نهار كنبقى نتقتل. انا موت با ما بغاش تهبط ليا. بنتي الله يهديك، ياك انت كنتي كتقولي ليه بابا ما تبقاش تمشي معايا، بابا غير جلس في الدار هادي، ودابا وليتي تقولي لي حرقت بابا بقات ليا هنا. حيت كنت حماره وكنت كلبه وكنت غبية وما كنتش عارفه القيمة ديالو. صافي يا بنيتي لعن الشيطان، نسيه صافي. مرة الا بغيتي تمشي تزوري سيري زوري. غادا نساه، ولكن حتى غادي نفدي ضربته. كيفاش تفدي؟ الساعة غادا نساه. ولا انت كتعرفي هذاك اللي ضربو؟ فين كتعرفيه؟ ياك هرب وزاد وخلاه. عرفتو ماما. عرفتيه؟ بنيتي خليه منه الله سبحانه وتعالى ياخذ فيه الحق. كناخذ انا حقي وعند الله ياخذ فيه الحق. مادام انا باقا ما خديتش منه حقي ما غاديش نرتاح ماما، وانت غتجيك خبارو. غتخرج عليا الدريه، واش غتخرجي عليا عباد الله؟ عباد الله غتقتلني، عباد الله غتخرج ليا غتسكت ليا القلب. المهم انت بقات هي في الدنيا، هي غدير شي مصيبة في راسها ولا غدير شي مصيبة في هذاك ولد الحرام. اسي ما تقدر ما ديريش شي حاجة تندمي عليها. انت اللي ضربتي با ياك حتى سبابك وبسبابك مات. لا ماشي انا ضربت باك، غير هو انت اللي ضربتي. اسي انت اللي ضربتي با، من وراها بقى مسكين شاد الفراش حتى مات. اليوم ما غتموتش موتش. حقك با خديت لك حقك، ودابا موت الغدار.